هواي راسلوني قالوا لي: حسين، اقوى ring light واكبر ring light عندك؟ طبعا انا عندي هواية ring light ات اصغر بهوايه، يعني شيئا فشيئا يصغر، بس اقوى ring light اللي هو هذا راح اوريكم يا اخوان. طبعا هذا هو اخوان، حجمه كلش كبير، بعد حجم الاناره مالته، بيه ثلاث holder ات، ما اعرف ليش، بس المهم بيه ثلاث holder ات مال موبايل، يعني ثلاث ماسكات. شوفوا الضوء مالته، ما راح يبين كلش. نقدر نسوي طبعا كلش قوي، وهنا نقدر نسوي ثلجي فاصفر، يعني نختار شنو اللي نريده. اخوان، روعه، واكبر شيء هو هذا موجود صراحه. وهاي الاناره مالته تقريبا صار يعني خلينا نقول اكثر من مترتين تقريبا. انارته كلش حلوه، نقدر نبدلها ثلجي، نقدر نبدلها شمسي، بين بين. هذا اكبر ring light متوفر عندي. هسه نرجع لمكاننا، خلينا نسده على ود ناخذ راحتنا بالكلام. هذا اخوان مثل ما سولفنا، طبعا يطول عادي، يوصل مترتين، شغله كلش حلو. اما بالنسبة لسعره، سعره مو رخيص، لان هذا خلينا نقول اكبر شيء، وعندي يعني شوي شوي اصغر، طبعا شيء اكيد وانسب بالسعر. ارجع لمكاني احسن. طبعا اخوان، مثل ما تعرفون، ان شاء الله عندي توصيل لكل العراق، اربعة بغداد، ستة محافظات. للحجز او الاستفسار راسلوني على واتساب، تدللون. تحياتي لكم، انا اخوكم حسين اتش اندش. وهذا ال ring light العملاق سعره 60,000 دينار.